إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه كيف يتلذذ بقراءته كيف يتلذذ بقراءته في آخر سورة المسد التي سميت سورة المسد يقول الله سبحانه وتعالى: وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بعضنا ما يعني يتصور المسد ما هو المسد؟ الله سبحانه وتعالى يقول هو حبل من مسد، يعني واضح انه حبل من ماده المسد. والمسد هنا هو الحبل الخشن بعض المفسرين يقول هو من ليف خشن وبعضهم يقول هو من خوص الذي يؤخذ من جريد النخل. فالمسد في اللغه هو الاحكام الفتل. يعني حبل من ماده محكمه الفتل اما ان تكون ليف اما ان تكون خوص او تكون من غير ذلك لكنها شديده الربط بها في حد ذاته عذاب ولذلك الله سبحانه وتعالى توعد امرأة أبي لهب بأن الله سبحانه وتعالى سيجعل في ستعذب في النار بأن تربط بحبلها برقبتها بحبل من من مادة خشنة سواء قلنا من ليف خشن أو من خوص أو من غير ذلك لكن لا شك أن هذا شيء في الآخرة في يوم القيامة فهو يعني شديد فيه إهانة وفيه عذاب لهذه المرأة التي كانت تؤذي النبي صلى الله عليه وسلم فإذا في جيلها حبل من مسد أي حبل من مادة خشنة غليظة إما من ليف أو خوص أو غيرها إهانة لها وتعذيبا لها وعقابا لها على ما كانت تؤذي به النبي صلى الله عليه وسلم وتضع في طريقه الحطب وتضع في الأذى في طريق النبي صلى الله عليه وسلم فإذا في جيدها حبل من مسد أي من مادة محكمة قوية خشنة غليظة فيها إهانة لها سواء قلنا أنها من ليف أو من خوص أو من غيرها فإن هذه الأسماء يعني لا تغير من المعنى شيئا وخاصة أنها في الآخرة يعني نحن نقول عندما يكون المسد هو الليف الخشن آه هذا الذي نعرفه نحن في الدنيا لكن في اليوم القيامة وفي النار بالذات كيف سيكون هذا الليف؟ كيف سيكون هذه الخشونة؟ هذا أمر لا يعرفه إلا الله سبحانه وتعالى، لكننا نفهم من معنى الآية أنه ستؤذى وستعلق من رقبتها بحبل غليظ شديد إهانة لها وتعذيبا لها على ما كانت تصنعه بالنبي صلى الله عليه وسلم